النهاردة عندنا ديربي مطبخي حامي بين مصر والمغرب، وكل واحد جاي بأقوى ما عنده. أنا جبت لكم الزعلوك المغربي لذيذ وصحي وبنين بزاف. وأنا مجهز لكم المسقعة المصري، طبق لا يختلف عليه أي بيت. ويلا بينا نبداو ونخليو الحكم ليكم في التعليقات، وما تنساوش اشتركوا في القناة، فعلوا الجرس واللايكاتكم الزوينة. كيف ما شفتوا معنا في أول الفيديو، اليوم درنا لكم مسقعة الزعلوك. والفرق شنو الفرق بيناتهم؟ هما اصلا نفس المكونات تقريبا. واليوم انا غادي ندير الزعلوك ولكن بطريقه مشويه، ماشي بالطريقه الاعتياديه. فالنهاردة هنشوف الفرق ما بين المسقعة المصري، أكلة من المقبلات المشهورة قوي في مصر يعني، والزعلوك المغربي. فهنشوف ازاي هنعمل الطريقتين. دي المكونات بتاعتنا، الطريقتين زي بعض، فيهم بتنجان وفلفل وطماطم، ولكن بطرق مختلفة يعني. فهنشوف هنعملهم ازاي. هنا انا خديت الكميه اللي غادي نحتاج في الزعلوك ديالي. هنا خديت 2 دنجالات، فلفل ونص، 2 مطيشات، و3 الفصوص ديال الثومه. دهنتهم بشويه الزيت بعد ما غسلتهم ونشفتهم مزيان، وغادي ندخلهم الفران يتشواو ليا. وانتم عندكم حريه الاختيار، ممكن تشووهم على البوتاجاز، الفرن ولا الفراير. هنبدأ دلوقتي نعمل المسقعة. احنا برضو الفرق ما بين المسقعة والزعلوك ان الحاجات بتاعت الزعلوك يا اما بتتشوى على البوتاجاز مثلا، او بتتشوى في الفرن، او بتتطبخ على النار. ولكن احنا المسقعة بيبقى المكونات بتاعتها معظمها او كلها بتتقلي في الزيت. يعني احنا عندنا البتنجان، عندنا هنعمل بطاطس، فلفل، كله بيتقلى في الزيت. فاحنا عندنا دلوقتي البتنجان قطعناه، تمام، ونضيف عليه بس ميه. وعلى الميه دي هنضيف 3 معالق صغيرين من الملح، وهندوب الملح كده في الميه مع البتنجان كويس، ونسيبهم شويه لمده تقريبا ربع ساعه، او لما نقلي المكونات بتاعتنا اللي هي اللي باقيه. اول حاجه هنقلي البطاطس. عندنا زيت على النار، هنقلي فيه البطاطس. استوت البطاطس هنخرجها. بعد كده هننزل بالفلفل، خلاص. برضو الفلفل كده استوى، هنطلعه. هنا البتنجان بعد ما طلعناه من الميه هنحطه على فوطه كده او مناديل، ونصفيه كويس او ننشفه كويس كده عشان ما يشربش زيت كتير. بعد ما نشفنا البتنجان هنبدا نقليه في الزيت. هنا البتنجان خلاص استوى كده، هنطلعه برضو. هنا من بعد ما تشوات لينا الخضره ديالنا غادي نقشروها، وخليكم معايا نوريكم الطريقه كيفاش غندير لها. هنايا انا شويت المكونات ديالي ونظفتهم من القشره ديالهم. وانا قليت برضو الحاجات بتاعه المسقعه، بس ما نضفتهمش من القشره بتاعتهم. بس فدي كده المكونات المقليه بتاعه المسقعه، ودي هنا المكونات المشويه بتاعه الزعلوك. انا هنا اوريدي غادي نخلط المكونات كلها من بعد التقطيع، فغادي نقطعهم مع بعضياتهم. هنا من بعد ما قطعنا الخضر ديالنا غادي ندوزو للمرحله ديال التتبيل او ديال الاقامه، اكيد فوق مقله على الغافيه. هنا هنجهز الصلصه بتاعه المسقعه في طاسه على النار. ننزل بمعلقتين 3 كده من الزيت، وهنضيف عليهم 3 فصوص من الثوم. واول لما الثوم كده يبدا يتغير لونه، يعني مش عايزينه برضو يتحرق قوي الثوم، هنبدا نجيب 3 برضو معالق كبار من الخل الابيض. هنضيف عليهم صلصه طماطم. بعد ما ضفنا هنا عصير طماطم تقريبا
3 طماطمات معصورين مضروبين في الخلاط. هنضيف هنا معلقتين كبار من الصلصه اللي هي معجون صلصه طماطم، وهنسيب الخليط ده لحد ما يتسبك على النار خالص. خلال برضو ما الصلصه بتتسبك هنضيف عليها قرنين من الفلفل الحامي كده، من الناس اللي بتحب الحامي. خلاص الصلصه كده اتسبكت، هنبدا نضيف التوابل. عندنا معلقه ملح ومعلقه فلفل اسود، معلقه بابريكا ومعلقه كمون. ومن الحاجات بقى اللي بتودي الوصفه دي في حته تانية رشه جوز الطيب. ونقلب الخليط ده كله. تمام كده التسبيكه دي حلوه قوي بالنسبه للمسقعه، ولكن اللي حابب يزود ميه لو بيحب الصوص زياده ممكن يزود ميه عادي. بس هنبدا بعد كده بقى ننزل الخضار بتاعنا اللي قليناه. يعني نبدا نوزع مثلا شويه بطاطس، شويه بتنجان كده من تحت، شويه فلفل، ونعيد تاني الموضوع، نوزع كده كل حاجه، ونقلب الخليط بتاعنا ده كويس. المكونات ريحتهم طبعا مش عايز اقول لكم عامله ازاي، بس هنسيبهم لمده اقل من 5 دقايق على النار كده في الصوص ده بس، وبعد كده هنطفي عليه. هنا في مقله غنديرو شويه الزيت، غنضيفو عليه المكونات ديالنا. من بعد غنبداو نضيفو التوابل ديالنا اللي هي عباره عن معلقه صغيره ديال فلفل احمر، معلقه صغيره كمون، معلقه صغيره بزار. وهنا عندنا السودانيه اختياريه على حساب شكون كيبغي الحار ولا لا. من بعد ما طفنا السودانيه اكيد الملحه حسب الذوق، ونخلطوا المكونات ديالنا. وهنا من بعد ما حركنا هذوك القامه ديالنا اللي ضفنا، غادي نزيدو واحد المعلقه كبيره ديال كزبر ومعدنوس، ونخلطوا هذا الخليط على نار مهيله مدة 5 دقائق ونطفيو عليه. وهنا خلاص استوت الحاجات معانا المسقعه. دي المسقعه بتاعتنا، وهذا الزعلوك ديالنا بعد ما خساليناه.